السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي امن ناجحه. ان شاء الله اقتراح جديد، غادي نحضر معكم حريشه بدقيق القمح الكامل، يعني القمح بالنخاله ديالو. كيجي رائع، حريشه اللي كتجي لذيذه، كتجي خفيفه هشيشه رطبه. المهم ما تشبعوش منها صراحه. الا قلت لكم لذيذه راها لذيذه ما فيهاش نقاش. جربوها وخليوا لي طبعا تعليق كيف جاتكم، راه كتجي غزاله. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه والمكونات. بالنسبه للمكونات عندي هنايا كيف ما قلت لكم دقيق القمح الكامل، يعني الدقيق ديال القمح بالنخاله ديالو. غادي نحاول نغربل منه ديك النخاله اللي كتكون شويه غليظه. آه غير داك شويه كيتلق في غير شويه ديال النخاله. بالنسبه للعبار غادي ناخذ بالكاس. خديت 3 ديال الكيسان. العبار دائما بالكاس ديال العنبه. المهم نتوما خذوا اي كاس وعبروا به. باش تعبروا الدقيق عبروا حتى يعني السوائل والنواشف عبروهم بنفس الكاس، اي كاس خديتو. المهم بغيتو تاخذوا هذا العبار اللي غادي ندير معكم انايا. المهم عبروا بالكاس، وغادي نخلي لكم طبعا في صندوق الوصف غادي نخلي لكم بالملي وبالغرام كيف ما عودتكم. احتاجيت 3 كيف ما قلت لكم ديال دقيق القمح. غادي نضيف عليهم واحد الكاس ديال السميده العاديه باش كنصايبوا الحرشه. زدت كاس منها. يعني في المجموع انا عندي هنايا ما بين السميده وما بين الدقيق 500 غرام. يعني المجموع ديال الدقيق والسميده 500 غرام، نص كيلو. غادي نضيف عليهم الزيت. هنا بغيتو تضيفوا زيت نباتيه العادي كيف ما انا غادي نضيف، غادي تضيفوها. بغيتو تبدلوها بالزيت ديال الزيتون، راني فايت ليا حطيت معكم حرشه بزيت الزيتون والعسل، كتجي رائعه حتى هي. نخليها لكم في صندوق الوصف ان شاء الله. المهم الطريقه اللي باش كنخدموا الحرشه ديالنا، ضفت نص كاس ديال الزيت العاديه، وكنحاول نصاب ليه هذا الدقيق ديالي، ولا كنرملو مزيان حتى كنحس به بان داك الحبيبات ديال الدقيق كلهم يعني لحقهم الزيت على هذا الشكل. كنشوفهم يعني ما بقاوش ناشفين، يعني تيدموا صافي. هذه واحد الخطوه اللي مهمه انكم ديروها في الحرشه. والا بغيتو حتى انكم ترملوهم ولا يعني تغمسوهم في الزيت يعني تصابليو هذاك الدقيق في الزيت وتخليوه لواحد المده، راه كيجي زوين. كان معكم الوقت بغيتو تخليوه شي 10 دقائق هكاك وعاد ضيفوا عليهم المكونات، راه حتى بهذه الطريقه كتجي الحرشه غزاله ورائعه. المهم ضفت هنا احتاجيت لواحد معلقه عامره مزيان ديال الخماره ديال الحلوه. يعني انا هاد الساشيه عندي فيها 15 غرام، درت النص ديالها، ديروا وحده ديال 8 غرام. وضفت واحد المعلقه كبيره ديال العسل. الا بغيتو تضيفوها غتضيفوا العسل، بغيتو تعوضوها بالسكر غادي ديروا معلقه كبيره ديال السكر. والملحه تقريبا واحد المعلقه صغيره حتى هي عامره مزيان. بالنسبه باش غادي نخلط هاد يعني الحرشه ديالي، غادي نخلط انا ما بين الماء والحليب. غادي ندير كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء. بغيتو تخلطوا غير بالحليب خلطوها بالحليب، بغيتو تخلطوها غير بالماء خلطوها بالماء، بغيتو ديروا بحالي ديروا. المهم انا راه فايت لي حاطه معكم حرشه غير بالماء كتجي رائعه. ودرت معكم حتى بالحليب ودرت معكم، وهذه دابا هي مخلطه ما بين الحليب والماء. المهم راه كلهم كيجيو رائعين. نتوما ديروا اللي بغيتو، راه الحرشه كتطلع غزاله بزاف. صافي كنجمع يعني الخليط المكونات ديالي. طريقه اللي معروفه باش كنجمعوا الحرشه، غير كنجمعوها هكا بالاصابع ديالنا، ما كان يعني ما كناش ما كندلكوهاش، ما كان نهائيا. معروف بان الحرشه غير كنرونوها ولا غير كنخلطوها هكا كنحسوا بان ديك العناصر صافي انسجمت مع بعضياتهم صافي وكنحبسوا. المهم هذا هو القوام اللي كنحصل عليه. كيف ما كتشوفوا هاد يعني الحرشه ولا العجينه ديال القمح كتجي ما جمعاش راسها، يعني كتجي شنو غادي نقول لكم واحد المصطلح، يعني كتجي مرخيه شويه، يعني ما كتجمعش راسها هي. صافي غادي نحطها مباشره، غادي ندوز نحطها في المقله اللي غادي ندهنها طبعا بالزبده ولا بالزيت، المهم على حسب المقله اللي كانت عندكم كتلصق. حاولوا انكم تدهنوها مزيان باش ما تلصقش لكم، وفي الاخر فاش تجيو تقلبوها تضيع لكم الحرشه. رشيت عليها السميده
حتى هي المهم واحد الكميه اللي باش ما تلصقش ليا الحرشه. انا عندي هاد المقله صراحه كتلصق بزاف، داكشي علاش تشوفوني كنعطيها الزبده مزيان باش ما تلصقش ليا. صافي وكنحط يعني العجينه ديالي عادي وكتقرصوها عادي، يعني طريقه اللي معروفه وسهله. كتحاولوا تقرصوها هنا، غير ما تقرصوهاش بزاف، يعني ما تبسطوهاش بزاف بزاف، ما تجيكمش رقيقه، لان الدقيق ديال القمح ما كيطلعش معنا بزاف بحال يعني بحال دقيق الفرن دائما. هذا يعني من الاحسن قرصوه، سواء الخبز ولا الحرشه قرصوها غير شويه. بديت كنقرص فيها هكا، الا بانت لكم كتلصق كتحاولوا تبللوا يديكم بالماء يعني وتبسطوها باش ما كتلصقش معاكم. بللت انا شويه يدي بالماء صافي وبسطتها، ومن بعد حتى ساليت بسطتها مزيان، عاد رشيت عليها شويه ديال السميده وكنحاول نقاد ليها لا فورم هكا باش كتجيني مدوره. وصافي خديت واحد السباتول كيف ما كتشوفوا كنقاد ليها هذوك الجنيبات ديالهم صافي. بالنسبه للطياب ديال الحرشه، هنا كنطيبوها على نار متوسطه، يعني ما كتكونش العافيه مهيله بزاف وما كتكونش تاني يعني عفوا ما كتكونش مجهده بزاف بزاف باش طيب لكم الحرشه على راحتها. هنا انا دائما كندير واحد الحاجز ما بين يعني ما بين البوطه والمقله، دائما كندير واحد الزنقه، عاد كنحط عليها المقله باش كطيب ليا الحرشه على خاطرها. وانتبهوا لهاد الحرشه هذه راه دغيا كطيب، يعني ديال هاد القمح كطيب بالزربه وكتحمر بالزربه. كنخليها حتى كتنشف، عاد كندوز كنقلبها كنشوفها هكا بانها نشفت، يعني ولينا ملي كتكون نشفت يعني راه طابت من التحت صافي. وكناخذ هكا، خذوا شي خشبه ولا خذوا شي طبسيل، انا عندي الطبسيل كنقضي به صافي. وكنقلب الحرشه ديالي، ها نتوما كتشوفوها راه هي دغيا كتحمر، دغيا كتاخذ اللون. ها نتوما كيف ما كتشوفوا راه تحمرت معايا مزيان. كنحاول نقص هذاك الفائض ديال السميده وكيكون اللون ديالها ها نتوما كتشوفوه راه كيجي محمر وكيجي رائع. وكنرجعها عاوتاني باش طيب ليا على الوجه الثاني. وهنا كيسهل عليا كنبقى كندورها بيدي هكا حتى كتحمر، كنحس بها بان راه تحمرت من الوجه الثاني صافي. وكنقلبها، يعني غير انتبهوا ليها باش ما تحرقش لكم صافي، لان كيف ما قلت لكم دغيا كتحمر بسرعه كطيب معنا يعني هاد الحرشه صافي. كيف ما شفتوا هاني غادي نقلبها للمره الثانيه، وانتم كتشوفوا اللون ديالها راه كيجي محمر، كيجي مذهب، كيجي غزال. والاهم انها كيجي واحد المذاق ديالها اللي لذيذ بزاف. وواحد الحاجه انها كتبات وتاكلوها بكل اريحيه، ما كتفتت يعني ما كتقصح نهائيا. المهم جربوها وخليوا لي في التعاليق. صراحه انا جربتها باتت ولا غدت لي يعني فطرت بها، كتبقى هي رائعه. المهم الحرشه هي هذه، والفيديو هو هذا. بقى لي غير واحد الحاجه، خليوا لي لايك، ما تنسونيش من لايك ديالكم. وشكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. تبقوا على خير وتهلاو في ريوسكم.